الكلاسيك يقدم روحه للجماهير نتاع l'Espérance اللي سانوا فيه برشا. Sempre o primeiro pergunta, pode falar algumas coisas sobre você, sobre sua carreira? Olha, eu comecei no Esporte Clube Bahia, onde logo em seguida eu fui pro ماجرو Cruzeiro, كروز onde tive متوسط o maior- ميدان هجومي، مر باصناف شبان فريق باهية، مر بفرق كبيرة في البرازيل، فاسكو دي جاما، فلامينغو، اخر فريق كان براغانتينو، والحمد لله لتوا وصلت للترجي الرياضي التونسي، وان شاء الله تكون خطوة باش نمشي لاوروبا ان شاء الله. في الفيديوهات نتاعو تفرجنا شويه، يحب les couloirs، يشوت بالكدا، عنده ال tir نتاعو، donc نقاط القوة حسب رايه هو اللي نجم يعمل بها l'Espérance. Característica de نلعب على اليمين، على اليسار، خاطر لاعب هو يحرق التصويب باليمين وباليسار، اما الاكثرية يتم استغلاله في l'assist، يعطي الاخر passe، اما ما عندوش مشكلة في معناها وين يلعب، وين يقولوا مدرب يلعب يلعب. هو اللي ديما langage universel، اما كيفاش نجم يتفاهم مع ال coach؟ المشكلة اللغة يقلقوا شوية ولا لا؟ حتى خالد بن يحيى كيفاش يتعامل معاه، وحتى اصحابه باش يتفاهموا معاه، باش يحكيوا معاه. في الدور الكره ما عادش فما لغه، الناس كل نفهموا بعضنا احنا كجورات. بالنسبة ممكن المدرب كان يقول يفهم، معناها يفهم، ما لقاش حتى مشكلة لحد الان، ما فما حتى مشكل، وان شاء الله نجاوزوا العائق هذا، كان نجموش نقولوا عائق، اما ان شاء الله نجاوزوه. انا عيطوا له مانيو دا كروز، اما اسمه طويل، هو مانيو دي سامنتو ولا في البرازيل يقولوا كروز، معناها juste كروز، اما اسمه ماغنو داماسينو سانتوس دا كروز، اما اسمه ماغنو مش مانيو. انا باخر سؤال، البرازيل ماهيش تونس، تونس ماهيش البرازيل، donc عندي défi كبير هو كي خرج البرازيل ويجي لتونس، donc كيف باش يكور؟ باش يمشي لقفصه، باش يمشي المتلوي؟ E eu já joguei também em gramados ruins também, mas لا، ما نجمش يكون عائق. احنا في البرازيل عندنا ملاعب تنجم تكون حتى اسوء اللي موجودة في تونس ولعبنا، وما نجمش يكون عائق بالنسبة لي هو. عم عامل بالنسبة لموضوع تاهيل مانيو كروز، انت توضح لنا الامور. الامور واضحة هي، وقت معناها الواحد معناها اللي عطل شوية الحكاية كونه الاستقالة ولا التخلي على افوق، هذا ما صارش. جينا احنا باش معناها خذينا برشا وقت الحكاية حتى النهار الاخراني، على اساس اللي معناها كروز عوض كوليبالي، معناها نجم نعملوا العملية هذيك نهار 15، نهار الاخر نتاع الشهر، وفي الاجال القانونية ما فيهاش حتى مشكلة. بقى الخلل وين صار؟ كونه معناها بعد ما الجامعة التونسية الكل قدم راسلت البرازيل، والبرازيل était d'accord sur le principe، كون هو كيفاش فما deux étapes: انت كي fédération tunisienne تراسل البرازيل، البرازيل يرجعوا لك يقول لك راهو ال joueur هذا مأهل عندنا احنا، ومعناها برازيلي ومسجل في الوقت. انت تبعث المطلب نتاع CIT، certificat international de transfert، وهما معناها اليا في الدقيقة اللي بعد يرجع يقول لك d'accord. من نهار 15 واحنا نعانيو مع ال brésiliens، كل مرة يطلعوا بطلع. اخر الاخبار تو يجي ساعة يقولوا راهو ça y est، الوحدة باش نحطوها في ال système وتجيكم avec reconnaissance، كونوا معناها الغلطة منهم هما. هذيك مش انا باش نعاوننا الفيفا والكاف، comme quoi معناها احنا مش شنو ذنبنا احنا؟ معناها عملنا كل شيء في الاجال القانونيه، كل شيء. احنا شنو ذنبنا؟ معناها باش نحاولوا ناخذوا ال qualification نتاعو فيما يخص à partir de huitième de finale، اذا 16e de finale. اذا كان ما صارش هذا، فما الحل الاخر، كون معناها fédération tunisienne تقعد تستنى باش ما بعثوش هما. احنا 3 ايام في جرتهم، انا كل ساعة نكلموهم. اذا كان ما صار شيء، au pire des cas ال fédération tunisienne بعد 15 يوم تعطينا ال qualification نتاعو، وهذاك يحل الباب في ال système تاع الكاف، تعطينا واحدة provisoire زاد. يعني انت تنجم تطمن جمهور l'Espérance انه ماني كروز باش يكون حاضر مع رجوع ال championnat؟ ال championnat في تونس باش يكون حاضر مهما كانت التكاليف. بقى في l'Afrique ال risque اللي فما كونه معناها ربما اذا كان معناها الامور مشات كما نحبوا احنا، والكاف معناها دخلت في ال système ولقات معناها اللي فما معناها خلل من الاسم، تنجم تعطينا بال 16e de finale، ولا au pire des cas تعطينا ال huitième de finale. Samuel, welcome. Can you present yourself for the fans of Esperance? My name is Samuel M.M. Edwok, Nigerian international. I'm here in Esperance today. So, the condition of your signature here in Esperance? It's 3.5 years contract with Esperance. And you are here to win titles and to win championship with Esperance. Your ambition and your objective. My ambition and my dream is to help Esperance win the Champions League and the league also in Tunisia, and Tunisian Cup. That's my ambition, is to also score goals to help the team to go far in champion, to win the Champions League and Tunisian League. Orange.